تتميز الحضارة الفرعونية بالكثير من الأسرار، فهي عالم مليء بالغموض، فتشعر وكأنك مسحور بذلك العالم الذي يأثر فؤادك وعقلك. فكثيرا ما نسمع في أفلام الخيال العلمي عن ملك يدعى الملك العقرب، ولقد اعتقد الكثيرون أن الملك العقرب شخصية خيالية، وتخيله البعض كأنه كائن نصفه إنسان وبقية جسمه عقرب. ولكن الملك العقرب هو ملك فرعوني مثير للجدل، تروى عنه العديد من الأساطير. فهيا بنا لنتعرف على هذا الملك الغامض. الملك العقرب هو اسم آخر ملك من ملوك مصر العليا قبيل توحيد مصر، على يد الملك نعارمر أو مينا موحد القطرين، وقد حكم حوالي عام 3200 قبل الميلاد، وتم تجسيده في العديد من الأفلام وأشهرها فيلم المومياء. وهناك العديد من الأساطير التي تروى عن الملك العقرب، وأنه كان مقاتل مصري قوي وبارع وشجاع. وقد توصلت البعثة الفرنسية في أبحاثها أن الملك العقرب هو ملك مملكة الجنوب طيبة، قام بعدة حملات على مملكة الشمال، وكان ذلك في العام 4500 قبل الميلاد، في محاولة منه لتوحيد مملكة الشمال ومملكة الجنوب، والذي مهد الطريق للاتحاد الذي قام بتحقيقه الملك نعارمر أو مينا القادم من الجنوب أيضا. ومن أهم الآثار الدالة على وجود الملك العقرب والتي عثر عليها في عام 1898 في هيراكونوبليس في الكوم الأحمر، والتي تعد من أهم آثار الأسرة صفر. وهذا الأثر عبارة عن مقمعة وتعني دبوس قتال، وقد صنعت من الحجر الجيري على هيئة كمثرية الشكل، وتوجد هذه المقمعة في متحف إكسفورد. ويتوسط مناظر المقمعة الملك العقرب في هيئة كبيرة فارعة مرتديا تاج الجنوب، ويلبس رداء قصيرا يغطي كتفا واحدا ويصل حتى الركبة، ويتدلى منه ذيل طويل، ويقبض الملك بيديه على فأس كبير يهم أن يشق الأرض به، وكأنه يؤدي طقسا يتعلق ببدء موسم الزراعة. وقد صور أمامه رمزان يتألفان من زهرة وعقرب، أما العقرب فيدل على اسمه الذي اشتهر به، وأما الزهرة فتدل على أقدم رمز للقب ملك الوجه القبلي أو الصعيد. ونرى في أعلى الدبوس أعلاما تمثل مقاطعات مختلفة تقف فوقها رموز بعض أقاليم الوجه القبلي، تتدلى من بعضها طيور ميتة من النوع المعروف بطائر الزقزاق، ويتدلى من البعض الآخر أقواس. ويدل هذا فيما يبدو على أن الملك بصحبة حلفائه التي تمثلهم هذه الرايات قد هزموا شعب الرخيد، غير أننا لا نعرف ما الذي كان يعنيه مصطلح الرخيد في بداية التاريخ المصري. ويرى بعض العلماء أنهم كانوا ليبيين. وهناك أثر آخر مهم عثر عليه، هو حجر كبير عليه 4 حروف هيروغليفية منحوتة منذ أكثر من 5000 عام. وقد تمكن فريق الباحثين من جامعة بون الألمانية من فك رموز هذه الكتابات، وهي تعني عبارة نطاق حورس الملك العقرب، ويعتقد أنها تمثل أقدم لوحة تعريفية تدل على مكان في التاريخ. ولقد عثر الباحثان الألمانيان فيرنر كايسر وجونتر دراير من المعهد الألماني للآثار عام 1988 على جزء من مقبرة الملك العقرب
في أبيدوس في منطقة مقابر أم الجعاب، وتعد المقبرة في عصر ما قبل الأسرات. وتتكون المقبرة من حوالي 12 حجرة، وقد نهبت هذه المقبرة في العصور القديمة. وقد عثر في المقبرة على الأشياء التالية: أواني للغذاء، عصيان من سن الفيل، ونحو 160 لوحة صغيرة من سن الفيل، ولكل منها ثقب لربطها إلى شيء، وكتب على كل منها ملحوظة أو أكثر من الكتابة الهيروغليفية، ويعتقد أنها أسماء لمدن. وصولجان الملك و400 من الأواني كانت مملوءة بالنبيذ. وجدت على القوارير كتابات هيروغليفية، وبواسطتها أمكن معرفة اسم صاحب المقبرة، فقد كتب عليها مزرعة الملك العقرب. أثار عالم المصريات جونتر دراير إشكالية حول هوية هذا الملك عندما اكتشف المقبرة الملكية في أم الجعاب، وخرج برأي مفاده أن هذا الملك صاحب مقبرة أم الجعاب هو العقرب الأول، وهو هنا يختلف عن ملك آخر ظهر بنفس الاسم في عصر لاحق على آثار أخرى، ومن أشهرها المقمعة الشهيرة التي كشف عنها، فأطلق عليه لقب العقرب الثاني. ولكن هذه النظرية لا تزال مثار جدل كبير بين الباحثين والعلماء، لأن دراير لم يقدم سببا مقنعا لاعتبار أن العقرب الأول هو شخصية تختلف تاريخيا عن العقرب الثاني، بالرغم من تساوي حجم مقبرة أم الجعاب مع مقابر ملوك الأسرة صفر التي لا تبتعد عنها سوى 100 متر تقريبا. وعند هذه المقبرة قد وصلنا إلى نهاية البحث في التاريخ المصري القديم عن الملك الأسطوري الملك العقرب أو سكوربين كينج، الذي أثار جدلا كبيرا بين العلماء والباحثين. دمتم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.